بتعرف ولا لا؟ برنامج المسابقات الخاص بالشهر الفضيل من مؤسسة إليا الإعلامية ولجنة تجار صلاح الدين ومجموعة ساند الشبابية. رح بنكون اليوم في شارع صلاح الدين في القدس، الشارع الأشهر والمركزي اللي بتوافدوا له الناس للتسوق. حلقتنا رح بتبلش لليوم معي أنا غدير كرم، وبتعرف ولا لا؟ رمضان كريم. ينعاد علينا وعليك بالصحة والسلامة. تعرف عليك؟ بهاء من القدس. من وين من القدس؟ من العيسوية. أهلا وسهلا فيك. بهاء، إحنا برنامج اسمه بتعرف ولا لا، رح نسألك سؤال وإذا جاوبت عليه بنعطيك جائزة، okay؟ يلا. بقول لك حاولي تجيبيه سهل. نشوف نشوف أنت وشطارتك. ما اسم المكون الرئيسي للزجاج؟ مكون بلاستيك. لا. فيش خيارات؟ لا فيش خيارات. والله ماني عارف. فيش ولا كمان محاولة؟ المكون الرئيسي يعني المادة الرئيسية للزجاج. النار. لا. طيب بهاء، شو بتحب توجه تحية لأهل القدس؟ شو بتقولهم برمضان الفضيل؟ رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. وانت بخير، يعطيك العافية. مرحبا، يعطيك العافية. يزيدك عافية. رمضان كريم. الله أكرم. تعرف عليك؟ شادي طلبة من سعير. من سعير، أهلا وسهلا فيك هون. عادة تيجي دائما هون أنت بتبيع هون؟ بنبيع هون دائما. يعني غير شهر؟ بس برمضان. طيب يعطيك ألف عافية. عنا لك سؤال وإذا جاوبت عليه صح بنعطيك جائزة، okay؟ إن شاء الله. ماشي. ما اسم المكون الرئيسي للزجاج؟ للزجاج؟ المكون الرئيسي للزجاج. فيش خيارات؟ من مرة ساعديني. طب نستعين بالشباب ممكن؟ يلا. شو المكون الرئيسي للقزاز؟ ايوه. كم مرة؟ الرمل. الرمل. تعرف عليك؟ نعيم مطور. نعيم؟ مطور. برضه من سعير؟ طيب مبروك، ألف مبروك، بتربحوا معنا هدية مقدمة من مؤسسة إيليا بقيمة 100 شيكل. ألف مبروك. شو بتحب تقول للمقدسيين وللفلسطينيين خلال شهر رمضان؟ نشكرهم ونقول لهم كل عام وانتم بخير. وانت بألف خير، شكرا لك. مرحبا، رمضان كريم. نعم. نتعرف عليك. كيان مسودة. ايش؟ كيان مسودة. كيان، حلو اسمك، شو يعني؟ يعني الوجود. حلو كتير. طيب يا كيان، في إلنا لك سؤال وإذا جاوبت عليه صح في إلك هدية، ماشي؟ ماشي. السؤال بيقول ما هو الذهب الأسود؟ الذهب الأسود؟ ما بعرف. سهل كتير. الذهب الأسود موجود أكتر شيء بالخليج. أنا عارف. النفط. أيوة، إيش كم مرة؟ النفط. النفط، مزبوط، إجابة صحيحة. بتربحي معنا جائزة مقدمة من محلات الباشا للعطور والهدايا، موجود بشارع الزهرة، تقدري تروحي وتستلميها. تفضلي، مبروك، ألف مبروك، شكرا. نعم انتم بخير. مرحبا، تعرف عليك؟ حمزة مسودة. حمزة مسودة، من وين يا حمزة؟ من الطور. من الطور؟ طيب أي صف أنت؟ طالع سابع. طالع سابع، شاطر بالمدرسة ولا كيف؟ شاطر يعني. يعني طيب يا حمزة، بدنا نسألك سؤال، بدنا نسألك سؤال وإذا جاوبت عليه صح، تعال هون شوي، إذا جاوبت عليه صح بنعطيك هدية، ماشي؟ تعال هيك شوي أنت لهون عشان قدام الكاميرا. ما هي أضعف حاسة عند الطيور؟ في خيارات؟ فيش خيارات، بس أنت فكر فيها، في الحواس كم من حاسة في عندك؟ 5. طيب إيش ممكن تكون أضعف حاسة عند الطيور؟ السمع. لا. الأنف. شو يعني الأنف؟ يعني أي حاسة؟ يعني الشم. مزبوط، صح. إجابتك صحيحة، بتربح معنا هدية مقدمة من مؤسسة إيليا، الهدية اللي هي عبارة عن 100 شيكل. منيح؟ اجك تعمل فيهم؟ بدي اشتري للعيد يعني. اجك تشتري بوت. شاطر كثير يا حمزة، مبروك. ايش بتحب تحكي برمضان لأهل القدس، لأهل فلسطين؟ كل عام وانتم بخير. وانت بألف خير. يلا مبروك. مرحبا. هلا. رمضان كريم. طيب ان شاء الله. تعرف عليك. انا صغيت من القدس. من وين من القدس؟ حارة السعدية، البلدة القديمة. طيب يا أنس، صح؟ صح. أنس، شو بتعمل بحياتك أنت؟ بدرس. الشارع يا جماعة. إيه؟ بدرس. مدرسة يعني؟ أي صف؟ 11. يعني السنة الجاية توجيهي. ان شاء الله. شهادة حالك؟ ان شاء الله، هنا بنعمل جهدنا. طيب ان شاء الله خير، الله يوفقك. بدي اسالك سؤال يا انس، واذا جاوبت عليه صح في لك هديه، ماشي؟ سؤال بيقول: ما اسم المادة الرئيسية اللي بتكون منها قلم الرصاص؟ قلم الرصاص مش الزئبق، الجرافين. الجرافين. جرافين. الجرافيت. باللغة العربية الفصحى جيم، بس احنا بنحكيها بال طيب إجابة صحيحة يا أنس. بضل أنسى اسمك. ألف مبروك لإلك، بتربح معنا جائزة مقدمة من دنيا تورز، بتروح لهناك وبيقولوا لك في لك رحلة، ماشي؟ رمضان كريم حجة. الله أكرم. تعرف عليك؟ أم حسام. إيه؟ حسام. أم حسام من بيت لحم، أهلا وسهلا فيكي. دايما بتيجي هون بتبيعي؟ نعم نعم. ولا بس بشهر رمضان؟ لا دائما الحمد لله. وكيف البيع؟ والله يعني ماشي حاله. ماشي الحال. يا حجة نسألك سؤال، وإذا جاوبت صح في إلك هدية، ماشي؟ السؤال بيقول: ما هو الحيوان اللي بيستعمل أرجله الأمامية للنهوض؟ يعني بيكون نايم وبيكون الجمل. بيستعمل أرجله الأمامية. الجمل. الجمل؟ لا. أرجل الأمامية. الجمل. الماعز طبعا. كنغر. لا، شو قصدك جاوبي كل حيوانات. طيب شكرا كثير لك، انبسطنا انه حكينا معك. شو بتحبي تحكي رسالة توجهيها لأهل القدس ولأهل فلسطين كلهم؟ إن شاء الله بنعاد على الناس بالصحة والسلامة. مرحبا. أهلين، الله يعطيك العافية. يعافيك. تعرف على حضرتك؟ ياسمين، أم نضال وزوز. من وين حضرتك؟ باب حطة. من باب حطة، أهلا وسهلا فيكي. رح نسألك سؤال، إحنا برنامج بتعرف ولا لا، إذا جاوبت عليه صح بنعطيكي جائزة، ماشي؟ إن شاء الله. السؤال بيقول: ما هو الحيوان اللي بيستخدم أرجله الأمامية للنهوض؟ الحيوان اللي الجمل. لا مش الجمل. تيقوم الأرجل. جمل؟ الجمل. جمل؟ طيب حتى يوقف على ايديه وبيعاود يقوم. طيب في كمان حيوان. كنغر؟ لا، الكنغر لا. في كمان حيوان، ايوه هيك ناصح وكبير. الفيل، الحمار، لا عشان طيب في عندنا كمان البقرة، هي اللي بتستخدم كمان أرجلها الأمامية للنهوض. ألف مبروك لإلك، معنا 100 شيكل مقدمة من مؤسسة إيليا للإعلام. شو بتحب توجهي رسالة لأهل القدس؟ الله يا رب يمر على خير وسلامة العيد ورمضان، الحمد لله مر على خير وسلامة، وإن شاء الله عيد كويس يبقى علينا، ما في لا نكد ولا على كد، وتقوم الخلافة الإسلامية يا رب. شكرا لك، ألف مبروك. الله يسعدك. مرحبا، يعطيك العافية. يزيدك عافية. تعرف عليك. من رام الله. من رام الله. ام ايش؟ ام محمد. ام محمد من رام الله. دائما بتيجي هون ولا بس برمضان؟ لا دائما دائما دائما. وكيف في البيع شايف؟ كويس ان شاء الله. بيشتروا منك اهل القدس؟ منحينا. مدللينك يعني؟ مدللين الحمد لله. ايوه اساليني سؤال اجاوب عليه مش طيب منيح. طيب بدي اسالك سؤال واذا جاوبتيه صح في إلك هديه، ماشي؟ السؤال بيقول اين توجد ساعة بيج بن؟ ايش؟ ساعة بيج بن. والله ما بعرف، انا لا دارس ولا بعرف. هذا السؤال صعب هذا. احكي لك دولة من هالدول اللي برا. والله ما بعرف يا ولا والله ما بعرف. بده يغششك السؤال هذا. هو بده يحكي، أنا بدي إياك أنت تحكي. طيب لندن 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 لندن. طيب نعطيه الجائزة، هو الجواب. طيب شنو اللي ربح، انا ولا هو؟ مزبوط. ألف مبروك، نتعرف عليك. غالب شاهين من بيت لحم. من بيت لحم. طيب ألف مبروك لإلك، بتربح معنا هدية مقدمة من الباشا، المحل موجود بشارع الزهرة. ألف مبروك لإلك. شكرا لكم. أهلا وسهلا. رمضان كريم، يعطيك العافية. الله أكرم، أهلا وسهلا. تعرف عليك؟ منير عرار. منير عرعار. منير عرار. من وين حضرتك؟ من العيسوية، من اللوتس. اهلا وسهلا فيك. احنا برنامج بتعرف ولا لا، اذا رح نسالك سؤال جاوبت عليه صح في إلك جائزة، ماشي؟ ماشي. السؤال بيقول ما هي اول دولة استخدمت طابع البريد؟ طابع البريد. عندك اي فكرة؟ لا والله. لا. طيب شكرا لك والله يخلي لك الامور. ايش اسمه؟ حبيب. يلا الله يخليك، شكرا لك. تعرف عليك اول شيء. السيد ابو محمد عبد اللطيف. من وين؟ من عناته. من عناته. طب بدي اسالك سؤال، السؤال بيقول ما هي اول دولة استخدمت طابع البريد؟ بريطانيا. مزبوط، جواب صحيح. ألف مبروك لإلك، بتربح معنا هدية مقدمة من مؤسسة إيليا وهي عبارة عن 100 شيكل. ألف مبروك لإلك. شو بتحب توجه تحية لأهل القدس وأهل فلسطين؟ والله لأهل فلسطين يغير الحال بأحسن حال يا الله، الله يغير حالنا بأحسن من الحال. إيش في هيك شيء أنت حاسس مضايقك وحابب تحكيه؟ والله جميع شيء مذيكنا، جميع شيء من هالاحتلال مذيكنا، إن شركنا متذاكين وقربنا متذاكين، مش على جميع النواحي مذاكينا، يعني حتى بالصلاة مذاكينا. إذا بدنا نيجي نعبد ربنا مش صح نيجي نعبد ربنا. يعني في دين هذا؟ والله ولا في دين يعني. يا ستي كل عام وانت سالمين، ربنا يجزيكم خير. كل عام وانت بخير والف مبروك الله يرضى عليك، شكرا لك يا عم. مع السلامة. وجودنا في القدس هو مقاومة، لذلك تواجدوا في القدس واشتروا من محلاتها وفلاحاتها. نراكم في الحلقة القادمة من برنامج بتعرف ولا لا. إلى اللقاء.